السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد، plan جديد، vlog جديد. اليوم ان شاء الله غادي نتطوان، غنمشيو لواحد البلاصة كاينه تماك، قدم لينا دعوه اننا نمشيو نتحركوا الدراري تما. ان شاء الله تدوز حصة مزيونه وتكون الاستفادة بيناتنا. تحياتي. وهكذا نكون وصلنا للاصال. دابا كنتسناو غير الساعة 5 عندهم الحصة 5 إن شاء الله ونلتحقوا بها. إن شاء الله السهر ياك أحمد يا أبلع صافي الحمد لله. بعدا عند الدراع شحال مرة طيتي؟ السيد ما ديرش على السيد كيدور. يلا خليكم معنا حتى ندخلوا la salle. Peace. واحد كنفتح جوج لا شوية كندفعو كنضرب هاي قص عاودوها بسياسة يضرب واحد جوج واحد كنسكتي هنا كندخل في الموت كنفتح جوج هادي كندفع وكنطلع هاي الراس. واحد النقطة مهمة، إلا سويتي هنا كنت واحد شوية بعيد البون ما كندخلش، يعني ما كنماركاش بحالها كنضرب هنا واحد كنفتح جوج كندفع باليمين كنطلع واحد جوج واحد لا نعاودوها واحد جوج واحد نعاود نضرب نضرب شنو نعطي شوية حاول نروح ديالي كنضرب جوج نرجع طريق نص مع صاحبي هذا عاودوا شمال يمين كلشي طونكي واحد جوج كنضرب تقاد ورجع كنردو طريق نحاول ندير ديك اللويه نعم دير كلشي نعاودوها واحد جوج كلشي. وكيترجع كنخرج direct داكشي مابقاش هنا قدامي. ضرب باش كيتزعزع من بلاصتو. عاودوها. واحد، جوج، واحد، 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 جوج، واحد، جوج، خذ. صافي، بص هكا 10 تكنيك. نحاول نعاون. شوف، واحد، واحد، باش اني صعيبه عليا ما نعطيش اللي يتحرك داخل العام. نمثل معاه. عاود. واحد، جوج، واحد، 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 جوج، واحد. نرجع هنا، نرجع هنا. صافي، بص، عاودوا اخر مره. OK، واحد، جوج، واحد، نرجع هنا، عاودنا. واحد، جوج، حيده سي شي حاجه باش ما نديش باقي. يعني الطرف الاولى front kick ما ناخذش يدو. بعد هنا غادي غادي طيبو. الا شفتي حيده هنا كده نعدل. فاهم؟ عاودوا على السمانه. غنبدا هكا direct. مزيان. واحد، جوج، OK. ثانيه، هكا direct. ندورو هنا، ندور. شوف، اذا كان مثلا اتجاه خاوي ممكن تضرب هنا من تحت. اذا كان عندك la garde هنا مجموع حيده تاع السرعه، كتجر هنا، كتطلع من تحت. اذا بقيت من تحت تجر هنا وتضرب هنا. كان عندك هنا la garde وضربت هنا، غتجي جديده. اذا ضربت هنا من تحت غتماركا. فاهمين؟ اخر مره كنختار. واحد، جوج، واحد، جوج. بمعنى حنا كنقول واحد، جوج، كنضرب من تحت. ثانيه، واحد، واحد، جوج، غنمشي مع هنا. سبعة، ثمانية، تسعود، 10. عاود. واحد، جوج. الأربعة ياك؟ كاس الله عليكم. شوف، حاول تقرب عني شويه. زيد زيد، قرب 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 قرب. كلشي كيجي، كلشي كلشي. كنا الحصة كتعرفوا الأربع. وقع آفة الأستاذ عبد الناصر، ما جاش مع الأربع. كنا مستعدين، ومهم كنا مستعدين بزاف ديال، كنا وجدنا بزاف الحاجات، ولكن اليوم قلنا الاثنين، ولكن ما كناش مركزين على هذه الحصه هذه 100%، ولكن الحمد لله. وكنشكروا السيد عبد الناصر لأن شاور على مرحبا بكم. شكرا بزاف على شي كلمه من الاستاذ عبد الناصر. بسم الله الرحمن الرحيم. كبدايه بعدا كنعتذر في نهار الاربعاء ما جيتش، باش كان انا عندي شي، المهم يعني خلق لي شي شغل اللي مستعجل اللي ما نقدرش ناجل، فهمتي؟ المهم كبدايه كنشكر بعدا الاستاذ سعيد سليمان. الشرف فقط، راه هو تقريبا الاستاذ ديالي، وهو اول واحد فتح لي عيني في هذه الرياضه من ناحيه ديال البطولات. حيت ضربنا تقريبا ضربت شي 4 ولا 5 سنين كنلعب بواحد الطريقه عشوائيه، حتى لقاني بها ربي صدفه. هو اللي فتح لي عيني في البطولات كيفاش، والحمد لله وصلنا لشي امور، وصلنا لشي امور، ولكن الحمد لله يعني كاينه النتيجه. قبلوا علينا يعني طلبتكم مثلا عندكم شي حاجه، يعني عندكم شي حاجه وسماحه. مرحبا. واخا نقدموا السياسيين البطل المغرب ديالنا. قول شي كلمه، قول شي كلمه. بطل المغرب 54. شكرا ياك. شكرا، هذه اشاره فقط. هكذا باش قلت لكم حققت شي امور، شي امور ما حققتها شي. عبد رباه ما عرفتش بطوله وطنيه، يعني باش نجيكم من الاخر ما قدرتش نحققها كممارس، حققتها كمدرب مع ياسر. وهذه الاسباب اللي قامت بالمدينه ديالي الشاو في الاقليم، يعني الشاو من الاقليم ديالو كان من الشرف اننا نحصل على البطوله هذه، يعني كاول جمعيه وكاول بطل في المنطقه اللي كيتحصل عليها هو ياسين العيد. وانتو عرفتي كله كيرجع الماضي ديالو للاستاذ ديالي. بغض النظر شنو كان وقع قبل المنتج، هذاك راه شي حاجة من الماضي، ولكن كيبقى الفضل ديالو عليا ما ننساش. كنا كنجي تطوان ضروري من عنده، يعني صداقه كبيرة بيناتنا بغرض يعني بغرض اي سيدي، شكرا، مرحبا دائما، ونعمل شي صوره جماعيه. وباقي ان شاء الله نعدلوا شي حاجة مع بعضنا، يعني الشاون نعمل. ان شاء الله صوره جماعيه. شوف، والصيف هو ماشي، اللي جا الشاو ما يتحرك معايا. شكرا لكم اللي معنا مع الاستاذ سعيد، شي عيط يقول فين عندي راه نجي ناخذ. لا هو شوف على ان شاء الله. هنا سالينا الحصة ديالنا، دابا شابين ال train للشاوي ان شاء الله. غير ما تديش شي المغرب على ال train، الا كنت ندخلو نفطرو هنا وصافي نفطرو في ال train، ياك اصاحبي؟ ها جيتي بالك شي حاجة تفطر فيها ولا والو؟ غتذوقني هايدا ياك؟ اش غايدوق؟